هذه كيكة السعادة اللي مش تضمن عليها عائلتك واللي تكفي وتوفي العيلة كل. أول حاجة نعملوها ندهن طبقنا بالزبدة، نرشوه بالفرينة، حطوا ال four يخدم على 180 درجة، نفقسوا 4 عظمات، sachet سكر vanillé، رشة ملح، كاس بما يعادل 200 جرام سكر، نركضوا مليح حتى يذوب السكر. نصبوا كاس ما يعادل 200 مليلتر حليب، نصبوا كاس إلا ربع زيت ما يعادل 150 مليلتر، مغرفتين كاكاو خام، كاسين ما يعادل 300 جرام فرينة، sachet خميرة جاتو. نصبوها في الطبق نتاعنا ونحطوها في ال four. يستوي الحروف، نقسموها ترونشات ترونشات. الصوص نتاعنا نحطو 250 مليلتر حليب، 3 مغارف سكر، 2 مغارف كاكاو خام، نحطهم على الغاز ونزيدوهم 2 طوابع شوكولاتة ونحركو مليح حتى تذوب الشوكولاتة. دوب ما تغلي معانا نزيدوهم مغرفه زبدة. هكا الصوص نتاعنا حضرت، نسقيو بها direct الكيك نتاعنا. مش خلص. زينوها بكعبات زوز على الوجه كيما نجمو زينوها بزوز الهند، او شوية فستق مهروش، كيما نجمو زينوها بشوية فريز.